بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أسأل الله العظيم رب العرش الكريم بكل اسم هو له بعد هذه الفريضة العظيمة في هذا المكان الطيب المبارك، إن الله يغفر لنا ولكم ولوالدينا مغفرة كاملة تامة. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل هذا المجلس موجب للرحمة والمغفرة والرضوان. اللهم بارك لنا في جميع ما نتعلمه ونعلمه، واجعله موجبا لرضوانك العظيم وخالصا لوجهك الكريم. سبق وأن تحدثنا عن سورة الملك، وانتهينا عند قوله سبحانه وتعالى: إن الذين يخشون ربهم بالغيب. إحنا سنتكلم في هذا المجلس عن 3 آيات. أولها هذه الآية بالنسبة لخشية الله هي من أعظم ثمرات الإيمان، الخشية والخشوع. إذا وجد الإيمان وجدت الخشية ووجد الخشوع. أسأل الله أن يرزقنا هذه الخصال العظيمة، فقد سألها النبي صلى الله عليه وسلم في دعائه: اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول بيننا وبين معاصيك. طبعا يظن البعض أن الخشية هي دموع العين، أن الإنسان يبكي، هذا بعض أثارها، لكن ليست الخشية هي أن الإنسان يبكي. فبعضهم قد يبكي وتجده يمارس المعاصي. الخشية هي أن تترك الحرام مع شدة الرغبة أو الميل إليه ومع الشهوة، فيترك الحرام. هذه هي الخشية. ولهذا قال: اترك الحرام تكن من أعبد الناس. الحديث: إذا ترك الإنسان الحرام فهو يكون من أعبد الناس. ولهذا قال: ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. ولذلك يوسف عليه السلام لما دعته المرأة قالت: هيت لك، قال: معاذ الله. مع أنه قال في الآية التي بعدها: ولقد همت به وهم بها. طبعا للمفسرين في هذه الآية كلام كثير، لكن الصحيح إن الهم هنا إن فيه ميل. طبعا هذا شيء فطري ترى في الإنسان، فكون الإنسان يترك الحرام مع الرغبة غير إنه لما يترك الحرام ما له رغبة. فالله يثني على هذا الرجل المبارك إنه مع أنه يميل إلى هذا الأمر إلا أنه تركه اتقاء الله، لولا أن رأى برهان ربه، يعني الإيمان اللي في قلبه منعه من الحرام. وهذا الشان هو الذي يرفع الإنسان عند الله. وأذكر لكم 3 نماذج من حصل لهم شيء من هذا ونجاهم الله من هذه المصائب. رجل كان يبيع تمر، وجاءته امرأة فقيرة وعرضت عليه أنها تشتري منه التمر هذا، لكن ما كان معها مال، فقالت: خلي بيني وبين نفسك. فمع شدة حاجتها لفقرها ولأن أولادها كانوا يبكون من الجوع، هي قالت: ما في بأس، لكن أغلق الباب، أغلق الأبواب. قال: أغلقتها. قالت: أغلق النوافذ. قال: مغلقة. قالت له: أغلق باب الله. قال: هذا الباب لا يغلق، باب الله ما أحد يستطيع يغلقه. وفعلا سبحان الله أيها الكرام، الكلمة هذه أغلق باب الله هي زي الشرط الكهربائي له. أخذ يردد هو من غير شعور: أغلق باب الله، أغلق باب الله، وتركها. وكانت للكلمة هذه موعظة.
إن الذين يخشون ربهم بالغيب. الموقف الثاني راعي غنم في البادية، وراود امرأة وقال لها لا يرانا إلا الكواكب، يقول ما في أحد يرانا. فقالت له فأين مكوكبها؟ فسبحان الله زي الموقف السابق أخذ هو يقول يردد أين مكوكبها. سبحان الله يكون الإنسان غافل، فإذا حرك الإيمان في قلبه سبحان الله والكرام يتذكر فترك الحرام وأخذ يردد فأين مكوكبها. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. الموقف الثالث أصحاب الغار. الرجل الذي وقف من أهله موقف المرأة، وقف من هذه المرأة موقف الرجل من أهله، وقالت له اتق الله لا تفض الخاتم إلا بحقه، فتركها. إذا شفتوا أيها الكرام في هذه الآية الكريمة الجليلة العظيمة يبين الله سبحانه وتعالى إن من راقبه وخافه وخشيه وخاف الله سبحانه وتعالى بالغيب إن له مغفرة من الله وأجر كبير له الجنة. نسأل الله العظيم أن يقسم لنا من خشيته ما يحول بيننا وبين معاصيه. أما الآية الثانية وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. هذه الآية العجيبة كفار قريش قالوا فيما بينهم وهم يتمالؤون ويتآمرون على النبي صلى الله عليه وسلم ويقولون لا ترفعوا أصواتكم فإن رب محمد قد يسمعنا، فخلوا حديثنا همسا فيما بيننا نتهامس ونسر أقوالنا، فإن رب محمد يخبر محمد بما نتفق به، فلا تجهروا بأقوالكم وأسروها. شوف الجهل. فالله سبحانه وتعالى يقول وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. سواء أنك جهرت سواء أنك أسريت، الجهر والإسرار في علم الله سواء، كلها أسريت أعلنت، بل إن يعلم ما في صدرك أصلا حتى لو لم تسر ولو لم تجهر، بس في صدرك كذا تطبخ. بعض الناس يا أخوان إذا غضب تجد إيش؟ تجد من داخله بأفعل وبقول الله مطلع على هذه الخطرات ومطلع على الضمائر بدون ما تتكلم. هو يرى الجميع، يرى جميع المخلوقات ويسمع جميع الأصوات من جميع الكائنات في آن واحد. شوف الإمام قرأ في الركعة الثانية إن المتقين في جنات ونهر، قبلها وكل شيء فعلوه في الزبر، كل شيء وكل صغير وكبير إيش؟ مستطر، كل شيء مسجل من قبل ما تولد. وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر مكتوب. الصغير والكبير علم الله بنا جميعا حتى من قبل ما نولد، لعلمك من قبل ما تولد أصلا جميع أقوالك وأفعالك وحركاتك وسكناتك كلها مسطرة. فبالتالي هم يقولون أسروا قولكم حتى لا يسمعنا رب محمد. الله مطلع عليك يا عبد الله ومطلع على ضميرك، ولهذا اللي راقبه هو الآن بعد الخشية بين الله لنا جميعا إحاطة علمه بنا جميعا، وإنه يعلم سرنا وجهرنا ويعلم ما في ضمائرنا. في الكفار قالوا طيب الله كيف يعرف السر والجهر؟ كيف؟ فرد الله عليهم ألا يعلم من خلق؟
الله ألا يعلم من خلق؟ الله يعرف اللي يسرك ويعرف اللي يضرك لعلمك. الله يعلم ما يسرنا وما يضرنا لعلمكم. أشياء كانت في الماضي كل واحد منا كان يتمنى أشياء إنها تتحقق، ومع الأيام قال الحمد لله إن الله سبحانه وتعالى ما يسر لي هذا الأمر، والله إني ما تركت حيلة ولا وسيلة في سبيل الوصول إليه إلا بذلتها. يعني فيه رجل سبحان الله أيها الكرام خطب المرأة هذه، قالوا لا وهي رفضت. المهم سبحان الله أيها الكرام ما ترك أحد يستشفع به عند هذا القوم إلا بذله. قالوا انقفلت كل الأبواب ودارت الأيام. تزوجت هذه المرأة برجل آخر، وأنا تزوجت بامرأة ما أريدها لكن ما بقي لي. ووجدت سبحان الله أيها الكرام لأن أهم شيء في المرأة الجوهر، ما هو الشكل. قد يكون شكلها مع الأصباغ ومع الهجاء شكلها جميل، لكن لما تجلس معها ومع العشرة تجدها سيئة. قالوا دارت الأيام، هذه المرأة التي بذلت كل ما في وسعي في سبيل الزواج بها وما تيسرت، طلعت عنيدة وصعبة وسيئة خلق وتطلقت من زوجها. وحمدت الله أني ما تزوجتها. ليش؟ الله يعرف اللي يسرك ويعرف اللي إيش يضرك. قال والآخر أيها الكرام خرج من بيته متأخرا وهو مسافر، وصل المطار قالوا الرحلة قفلت. يا جماعة أنا عندي كذا أصيح في المطار. قالوا قفلت، إيش يسوي؟ سبحان الله أيها الكرام طارت الطيارة، وبعد ساعات جاء الخبر بسقوطها، مع أنه قد بذل كل ما في وسعه إلا يطلع بالطيارة ذي ويستشفع بهذا وتتصل على هذا، ويا جماعة والله يعلمها. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو إيش خير لكم، وعسى أن تحب شيء وهو شر لك. تحرص تسعى وتجي إلا أصل إلى هذا الأمر والله يصرف عنك ما تدري. ولذلك شرعت لنا الاستخارة. هم ما يقولون طيب الله يعلم السر وأخفى، كيف؟ قال لا يعلم من خلق. الله يعلم ما يضرنا وما يسرنا، واللي ينفعنا واللي يضرنا. ومن هنا أيها الكرام دائما اطلب من الله الخيرة. عسى أن تحب شيء وهو شر لك، يقول الله والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ختمت الآية إن الله لطيف خبير. اللطيف له معاني كثيرة، منها اللطف بالإحسان، يوصل الإنسان إلى هذا الإنسان، يلطف به وييسر له الخير ويوصل إليه بطريقة ما يشعر بها. وقد يلطف الله بك عن طريق الأشياء التي تكرهها أنت. شوفوا قصة يوسف عليه السلام، سحب من بين أبويه، ألقي به في الجب في البير هذه، وانتقل إلى الرق، ثم انتقل إلى السجن، وكل مرحلة أصعب من التي قبلها، ينتقل من مرحلة إلى مرحلة. طبعا سبحان الله يا إخوان دخوله في الرق كان سببا في وصوله إلى الملك. دخوله في الرق كان سببا في وصوله إلى الملك، لأنه تعلم هذه المهنة اللي يكون حفيظ على خزائن الأرض، وأخذها كما يقال عن طريق الجندية. يعني خذها لأن تعرف الإنسان لما يكون ما له قيمة وما له في مكان يحطونه في أصعب شغلة، يحطونه يشوفوا الشغلة اللي أصعب شيء يحطونه فيها، فوضعوه حطوه في الأماكن هذه وتعلم هذه المهنة من الصغر حتى أصبح فيها عليم حفيظ عليم.
دخل السجن، سبحان الله أيها الكرام، كان هذا السجن سببا في وصوله إلى تفسير رؤيا الملك، وسبحان الله أيها الكرام أصبح عزيز، لا جيش ولا دخل لا بعساكر، وساق الله سبحانه وتعالى وصل إلى هذا المكان العالية، واستدعى أهله وجاءوا من البدو، وانتقلوا من البداوة إلى أن أصبحوا في أحسن مكان. وشوف كيف الله سبحانه وتعالى يسوق الإنسان، الله لطيف خبير. ترى في آخر قصة يوسف قال إن ربي لطيف ليش؟ لما يشاء. ولهذا تجد الناس إذا جاء واحد حادث قالوا قدر الله ولطف، قدر الله ولطف، يعني يجيك حادث ويلطف بك سبحانه وتعالى. فاللطيف له معاني كثيرة، منها العلم بدقائق الأمور، والخبير العليم بخفاياها، هو عالم بدقائقها وعالم بخفاياها. واللطيف الخبير هذه تأتي في الآيات تراها دقيقة، وكل مكان له معنى، تجي في الآية نفسها. إذا جت في مكان كل آية فيها سر غير الأولى، وأبرز معانيها إنه عالم بدقائق الأشياء. ولهذا قال لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. هنا معنى غير المعنى هنا. ولذلك سبحانه وتعالى أيها الكرام هنا بين الله سبحانه وتعالى علمه. آخر شيء هو الذي جعل لكم الأرض ذلول. هنا يبين إنعامه على خلقه وقدرته، وأنه المنعم، وأنه المتفضل، وأنه القادر. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا. ذلولا يعني مهيئة للعيش. شوفوا سبحان الله يا أخوان، جعلها الأرض ساكنة وقارة وثابتة، ما تضطرب ما تميل ولا شيء. وسبحان الذي خلقها، فلو لم يجعلها قارة لا يثبت عليها لا إنسان ولا حيوان ولا نبات ولا بنيان، لكن جعلها ساكنة قارة وبحسب المصلحة، وهيأها للعيش فيها. والعجيب يا جماعة إن حبب كل مكان لأهله. والله إني شايف في مقطع صوتي يعني مصور مرئي، مقطع مرئي، تشوف ناس ساكنين في جبل وعر وما يصلون إليه إلا بالحبل، ماسكين في الحبل وطالعين نازلين في الحبل. هذا الأسرة أطفالهم طالعين نازلين، ما لابد يمسكون المكان هذا، كيف طالعين كيف نازلين، سبحان، ولا يبغون يعيشون إلا في المكان هذا. وكيف تهيأ لهم العيش؟ قالوا أبانا وأجدادنا عاشوا هنا، وما يرتاح لين كما تعرفون في قصة بعروق، هذاك الرجل اللي كان في مكان تهيأ له في العيش، ويصير إلا يعيش في هذا المكان الذي هو يقول بعرور. جاء البعرور هذا إذا هو جبل وعر وما يصل إليه إلا عن طريق الحمار، وطريق درب صعب جدا، وكيف هو يبغى وهو يصيح تقول إنه في أحسن مدينة، وإذا هو مكان صعب. وكيف حبب الله له العيش في المكان هذا؟ الله سبحانه وتعالى حبب لكل الناس العيش اللي هم في المكان اللي هم فيه. صح، كنا في منطقة تهامة، كان معنا مدرس مغربي، وكان يقول باريس، فيقول البدوي اللي كان معنا قال والله المكان هذا أحب إلي من باريس، مكان ما في خدمات ولا في بقائل ولا في شيء لكن كل مكان محبب للإنسان اللي عاش فيه. تعلمكم هو الذي جعل لكم الأرض ذلول مهيئة للعيش، حتى لو كان معر، حتى لو كان صعب، تجد الله يحببه ويسهل العيش فيه. طيب إيش المطلوب؟ فامشوا. المشي هنا السفر، بذل السبب، لابد تسافر ولابد تطلب الرزق. فامشوا في مناكبها. مناكبها فيها تفسيرين. المنكب يسمى الكتف، الكتف يسمى منكب. وعلى التفسير هذا الأول المراد بها الجبال. مناكبها يعني جبالها، بين جبالها. فامشوا
في مناكبها أي بين جبالها. تفسير الثاني فامشوا في مناكبها أي في نواحيها وأطرافها. امش في الأرض، اطلب الرزق وكلوا من رزقه. إحنا في هذه الأرض مطلوب منا أمرين. خلقت الأرض هذه اللي حنا عليها خلقت للإنسان. الأرض اللي حنا نعيش عليها مخلوقة للإنسان، والمطلوب منه يعبد الله. فانقسمنا إلى فريقين. فريق عرف الغاية لعبادة الله، وعرف أن الدنيا هذه وسيلة إلى غاية. أنت تستخدم هذه الوسيلة، المطعم، المشرب، المركب، المسكن، الزوجة، كلها وسائل إلى غاية. الغاية هذه وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. الغاية عبادة الله، وهذه الوسائل هي مهمة لعلمك. فالمؤمن ماذا صنع المؤمن؟ أخذ ما أباح الله له من هذه الوسائل واستعان بها على عبادة الله، فأكل ما أباح الله له وقام بالمهمة التي أسندت إليه اللي هي عبادة الله، فجاءه الموت وهو على أحسن حال. ولذلك أيها الكرام سبحان الله يقول لك إن عند الموت تنبعث الروائح، إما روائح طيبة وإلا روائح خبيثة، روائح الأعمال هذه. إذا كان مؤمن قال تخرج منه أطيب رائحة وجدت على وجه الأرض. والله يا جماعة إني أذكر في أحد الكفار في أحد المعارك قديم يقول يا جماعة هذولا نحن نقاتل المسلمين، العجيب يقول العجيب إن قتلانا اللي هم الكفار إذا ماتوا تطلع منهم روائح منتنة ما تقدر تقرب منه بنفس اللحظة. يقول في الساعة. قال وعندنا مسلمين تجاوز بعضهم 15 يوم والروائح الطيبة تخرج منه. والله يا جماعة يقولوا الروائح الطيبة 15 يوم وفوق، يقولوا زيادة، والروائح الطيبة تخرج منه. وهذولا قال في نفس الساعة شوية ما إلا ساعة واحدة والروائح الكريهة تطلع منه. قال يقول ما أدري شو السر، ما يدري ما هو السر. السر هي الطاعة. تطيع الله تفوح منك الروائح الطيبة عند الموت. تعصى الله وتكفر بالله تفوح منك الروائح المنتنة والخبيثة. أنا ذكرت لكم في كم مجلس إن الإنسان بس بمجرد ما يعصى تخرج منه رائحة كريهة، تخرج منها كريهة وتبتعد منه الملائكة مسيرة فرسخ أكثر من كيلو، يبتعدوا من نتن ما رحمة بمجرد ما يعصى. ومن هنا الكافر عكس المهمة، هو عاش في الدنيا على أنها الغاية، يأكل يشرب من حلال من حرام ما عنده مشكلة، زوجة حلال زوجة حرام، المهم ما في مشكلة، ما في شيء عنده حلال حرام، فكلا من الحلال وكلا من الحرام فجاءه الموت كما قال الله إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم. شفت كيف؟ هو الكافر عاش يظن إن الله خلقه يأكل ويشرب، يأكل ويشرب بس ضاع. ختاما وإليه النشور، إليه المرجع والنشور. يقول باختصار في الآية ذي أعطاك بيسألك، أعطاك بيسألك، خلق لك الأرض وخلقك وجعل لك ما حولك كله زينة لك ليبلوك أيك أحسن عمل، وفي النهاية إليه النشور.
إليه يطلعنا من القبور. طيب ليش يطلعنا؟ ليش نخرج من القبور؟ ليحاسبنا. ولذلك أيها الكرام لا تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن 4. أبرز ال4 الأولى عن عمره فيما أفناه. إيش أفنيت عمرك فيه؟ والله يا جماعة شايب في مستشفى عسير، هذا الكلام يمكن قبل أكثر من 20 سنة، قالوا الشايب هذا بلغ عمره 80 سنة، كان يرعى الغنم طول عمره مع الغنم، وهو في المستشفى مغمي عليه. اللي قد راعي الغنم يعرف الكلام هذا، اللي يراعي الغنم يعرف الكلام هذا. هي كلمة زجر للغنم، لما تنهارات تقول وهو في المستشفى ما يدري. سبحان الله يا اخوان، هو اس. والآخر في مستشفى الخميس، هنا المستشفى المدني قبل هذا القديم، يقول لك قل لا إله إلا الله في السكرات، يقول كذا. يبغى إيش؟ يبغى سجارة. قل لا إله إلا الله. والآخر كان في معرض السيارات، وهم يقولوا له قل لا إله إلا الله، سكر في ماء. وتعرفون هذا الكلام اللي يقولونه يدرجونه في المعارض، سكر في ماء، من هذا الكلام اللي يهرج به على طول. ولهذا سبحان الله يا إخوان، أنا سمعت عالم من العلماء يقول وصية له، قال لا تعود لسانك كلمة أكثر من قول لا إله إلا الله، فإنها تأتيك عند الموت وعند الشدائد. شفت كيف قال هو؟ لا تعود لسانك كلمة أكثر من قول لا إله إلا الله، عود لسانك عليها فإنك دائما. شوف أنا هشيم هذا من المحدثين الكبار اللي تجد في الأسانيد، حدثنا هشيم هذا إذا وقف في الحديث يقول لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، يوقف بس تعرف أحيانا المتحدث لما يوقف ويردد لا إله إلا الله، لا إله، ويواصل الحديث يردد على طول، وهو نايم وهو صاحي يردد الكلام هذا. رجل آخر السيد عامر عثمان، هذا الشيخ المقاري المصرية عليه رحمة الله، في مطبعة الملك فهد. هذا الرجل من الشيوخ القراء على مستوى العالم الإسلامي، وفي المطبعة هذه سبحان الله مرض، حملوه للمستشفى، وهو في المستشفى كان ورده معروف يختم القرآن في كل 3، لأن الخاتمة ظهرت له طلعت لك العمل اللي كان عليه هو، وهو نايم كذا مغمي عليه. قرأ أول يوم في آخر 3 أيام له، قرأ في اليوم الأول من الفاتحة إلى سورة التوبة، وقف. جاء اليوم الثاني قرأ من سورة التوبة إلى سورة القصص، هذه 20. قرأ في اليوم الثالث من سورة القصص إلى سورة الناس، ومات. مات على القرآن. اسمعوا هذا الحديث في الأثر: إن أحب عبادي إلي أكثرهم ذكرا وأتقاهم قلبا. سمعتوا هذين؟ أحب عبادي إلي أكثرهم ذكرا وأتقاهم قلبا. كثير الذكر وتقي القلب، هذا من كلمة معروفة، كلمة أفعل، أحب أفعل، هذه معروفة من صيغ التفضيل. هذه إذا جاءت هذا من أحب الناس إلى الله، أكثرهم ذكرا وأتقاهم قلبا. يا رب. والله يا جماعة في البرك أنا لقيت الشايب هذا، كان عندنا محاضرة في البرك وخطبت عندهم الجمعة، والشايب هذا سبحان الله يا إخوان حملوه للمستشفى وهو على السرير ما عاده يدري أين شرقها من غربها، هو مغمي عليه كذا، هو مؤذن، هو الله أكبر الله أكبر بالصورة هذه يأذن، وهم يدفوا يعني سبحان الله يدفعونه
في أسياب المستشفى وهو يأذن وترى ما يدري عمره فيما أفناه. رجل سبحان الله يا أخوان جاوبوه وقد عمره 80 سنة ممثل، قال أنا عمري 80 سنة، كان في رحلة علاجية ورجع عملوا له احتفال، والمسكين هذا صعد على المسرح وأعطوه الميكروفون وقال أنا عمري 80 سنة وأتمنى أن يرجع عمري 40، ولو أنه رجع عمري 40 لتمنيت أن أعيش ممثل وأموت ممثل وبدون ما تسمع. يعني إذا ما كفى 80 يبغى يوصل يبغى يفر العداد. عسى الله يختم لنا بخير. والله هي كذا الله يجعلنا من أوليائه الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يا سميع الدعاء، يا رب الأرض والسماء، يا من له الدنيا والآخرة، اللهم إنا نسألك وأنت الكريم الذي لا أكرم منه، والرحيم الذي لا أرحم منه، والعظيم الذي لا أعظم منه، نسألك في هذه الساعة المباركة أن ترحمنا ولا تعذبنا، وأن تسامحنا ولا تؤاخذنا، وأن تعافينا ولا تبتلينا، وأن تسترنا ولا تفضحنا، وأن تهدينا ولا تضلنا. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وأكرمنا ولا تهنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، ارضنا وارض عنا يا رب العالمين. اللهم اجعل خير أعمارنا أواخرها، وخير أعمالنا خواتمها، وخير أيامنا يوم القدوم عليك. اللهم إنا نسألك يا ذا الجلال والإكرام أن تحسن وفادتنا إليك، وترزقنا الأمن في القبور والأمن يوم البعث والنشور. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.